اليوم جينا لعند تيتا مسافة ساعتين مشان نعمل لها الشوكولاتة دبي. رحتوا تعالوا لعندي، تعالوا معنا نعملها مع بعض. مو مهم الشكل، مهم الطعم. رح احكي لكم شو بيلزمنا اغراض للشوكولاتة الدبي. كنافة، كريمة تبع الطبخ، حليب مكثف، pistachio، زبدة، سكر، أصناف من الشوكولا. هلا بدنا نكتفي بهاللون الكريمة، حتى انتو ساووها كتير طيبة. لازم يكونوا ناعمين بهذا الشكل. يا رب رايحين نحمصهم. يلا يلا. هلا بدنا نحط الزبدة ونسخنها، نذيبها قصدي، ونحمص الكنافة. متحمسة جدا النتيجة. كل شي جاهز. هلا صار التطبيق. انتو هون ما تطلعوا عليكم بالشوكولاتة، رح اعملوا لنا لايكات. ايه لبست ثياب البيجامة. هلا صار وقت نطلع الشوكولاتة دبي وندوقها. تمام. صعبة. ساعدك؟ ايه. جربوها، بنصحكم تجربوها. خروف وباكل واحد. شكرا. هيك خلصنا الفيديو. بتمنى لكم انه تذوقوا شوكولاتة دبي وتبعتوا لنا بال comment. وبدل ما بعد ما نقول لكم bye، لا تنسوا تحطوا like، share، subscribe، ويلا bye.